الصديق في الامارات، كنا تنساعدوا الناس، وحده كنا تنعاونوها، تنطلعوها باش نسلحوا لها الكادوات. من هذا الشيء باقي ما بانش ال levels، يعني كنت ما معروفش. ما معروف، تتمشي فلوسك يعني ما باينش. ايوا في الاخر صدقنا، هي ولات هي داعمه، هي كانت كتاخذ، من بعد بدلت السمية وعقنا بها ولات هي داعمه، يعني ديك الفلوس اللي غدا ولات هي ولات هي كتفوق. ولات هي ترشرش. تيحشرش، ولات مترشرشه. بحال الغرامه. دابا انا التيك توك كيبان لي بحال الغرامه. الغرامة. surtout دوك اللي كيكونوا كيشطحوا. والتيك توك. كتكون كتشطح تيدير لها واحد الدعم، اذا بحال تيغرم لها. والتيك توك ملي كانت كورونا بحال ما الناس اللي في الشينوا وهذه باش يساعدوا الناس على العمل، يكون التواصل، هذا هو الهدف ديالو. الهدف ديالو، المغزى. راه حتى صاحب تيك توك راه ولادو ما تيدخلوش ليه، فهمتي؟ ولكن حنا خلينا بعض المرات للاسف ما تنمشيوش لشي حاجة اللي زوينة نهجموا عليهم، تنمشيو للتافهين. واحد الرسالة بغيت نوجه، مثلا اغلبية تيهضر تيقول لك راه هادو اللي تيديروا التفاهة ما ندخلوش عندهم، ولكن تيمشي يطلع عليهم تيعمر لهم العوينة كما تنقولوا، تطلع المشاهدة وبطريقة غير مباشرة تيساعدك. من الاحسن ما تدخلش عندهم، يطلع لك ما تدخلش ولا bloquer، سير live من وسير. قبل. سير قلب على شي حاجة اللي ما يمكن. تعمرش معاه، راه كتساعدو ولو تعليق سلبي كتساعدو. تبارك الله عليك. قبل ما نختموا عطينا شي مقيطع. شنو نديرو شي ويليام شكسبير؟ ويليام شكسبير كاع. هاملت ولا ماكبث؟ لا، هادي هاملت. سير اخويا. واحد يعني ما كانش كيسوى، خايب معوق، قتل ولدو هذا باش يوصل للحكم. عميق اخويا ديال هاملت. أما أنا الذي لم أولد في خلقة تبيح لن أزاول أفانين الحب، ولم أخلق لأمتع بالنظر المنصورة على امرأة حبيبة. أنا المشوه المنقوص الذي بعث قبل الأوان إلى هذا العالم النابض بالحياة. أنا الذي تهوشه الكلاب لما تراه من بالغ عجزه ومن غرابة هيئته. ندير واحد المقطع باللغة الفرنسية ديال الفرعون، كنت لعبت نيت مع الدكتور أنور بن بوجمعة. L'ombre gloutonne dévore le ciel de Babylone. Les lumières se défendent comme elles peuvent. La nuit vorace silencieuse. Vous ne pouvez franchir les frontières des sacrés. Les grands dieux de la guerre ont changé le monde. Ils ont jeté leur sort, leur châtiment noir sur vous. Sur terre, la guerre, la guerre et la sécheresse. Ces bêtes féroces indomptables qui nous agonisent. Notre vie sous la menace de nos ennemis vains. برافو عليك، برافو. هادو des سيمو. extraits، بارك الله. برافو. للإشارة سيمو حاصل على الماستر. في اقتصاد. اقتصاد. وعندي finance gestion d'entreprise في école EFECT، وعندي deux bacs، bac finance gestion administrative و bac lettres mention. والتحقت بالباك الثاني باش ندخل للمسرح الجامعي. الادب العصري، داكشي اللي شنو اللي مخليك. و parallèle كنت كنقرا حتى littérature française. الادب يعني الفرنسي. هادشي اللي وكنت خلاك. athlète، كنت جنجري مع جواد غالي. ودرتي الكرش. 21 كيلومتر وراه تبارك بدينا الله. تنكبروا. وراه شوف يقول اخويا، لي الفني الكبسه، طار. الكبسه، الكبسه. الكبسه. الكبسه الى خرجت المندي. المندي. المشاوي. والظلمة. كاين القص. ما كاين على القص. تبارك الله الله عليك. يكبر عليك. فعلا سيمو هو مثال للشباب الواعي المثقف اللي كيشرفنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. زوج واب جوج وليدات اللي خلي لي مراته ووليداته. الحمد لله عندنا بحال هاد الشباب اللي صراحة هو صوره مشرفة. انسان مبلي بالمسرح، مبلي بالثقافة، بالقراءة. حنا تشرفنا بك اليوم اخويا الله يبارك سيمو. فيك، تفضل. وقبل ما نختموا ندير شي مقطع ديال السي عبد الرؤوف الله يرحمه ويسعد عليه في القبور. والسلام عليكم الاخوان، وكي دايرين لاباس؟ الحمد لله. وبغا نذكركم السي عبد الرؤوف الله يرحمه راه عزيز عليا وراه كنموت عليه ونقلدو وما كراش نلعب شي فيلم ولا شي مسرحية وندير الشخصية ديالو. بارك الله فيكم وتحية لشوف تيفي. تبارك الله عليك، برافو عليك. اذا المشاهدين الكرام نختم معكم هذا اللقاء الشيق والجميل والخفيف الظريف اللي كان معنا فيه سيمو من قبل البات. الى اللقاء. بارك الله فيك.